تحب تزيد المتابعين والمبيعات على les réseaux sociaux، فما ثلاثة بلايص لازم يكون موجود فيهم ديما des call to action، des appels à l'action. نفسر لكم البلايص ومن بعد اللي ما يعرفش معناها call to action تفسرها. كان ما تعرفوش، اسمي علوان عواني، expert consultant marketing digital، formيت اكثر من 6000 شخص من début نتاع ال carrière نتاعي. je suis le fondateur deux agences de communication digitale في تونس والبرا. donc اول بلاصة لازم تحط فيها call to action هي ال bio نتاع كل réseau social، سواء كان فيسبوك، انستغرام، تيك توك، اي réseau social تخدم عليه. في ال bio نتاعك لازم يكون فما call to action. ال bio هي ال description، هي الوصف اللي يوصف في ال chaîne نتاعك. البلاصة الثانية هي ديما ال description اللي تحطها بعد اي محتوى، سواء حطيت تصويره ولا فيديو، في الكتيبة اللي كاتبها في الوصف يلزم ديما فما call to action. واخر بلاصة هي في وسط الفيديو، اذا كان قاعد تخدم في محتوى فيديو لازم ديما في وسط الفيديو، كما باش نعمل توا في اخر الفيديو، لازم ديما فما call to action. للي ما عرفش معناها call to action، call to action هي واحدة من les éléments، من العناصر الاساسية في مجال ال digital marketing en général، مش كان على les réseaux sociaux، اللي هو انك ديما في نهاية اي pièce نتاع digital قاعد تخدم فيها ديما تطلب من المتابعين خطوة معينه. كي قلت تطلب من المتابعين خطوة معينه، تنجم تكون لايكي الفيديو هذايا، بارتاجيه مع اصحابكم، كيما زاد تنجم تكون كليكي على ال bouton باش تمشي تشري المنتج نتاعي. donc ديما ديما حاول خلي فما call to action، appel à l'action موجودة في اي pièce نتاع محتوى. لكن باش توصل تضمن زيادة المتابعين والمبيعات بطريقة صحيحه، يلزم يكون ديما فما ثلاثة call to action في الصفحة نتاعك en général: call to action في ال bio، call to action في الوصف، و call to action في وسط المحتوى فيديو، كما توا قلتها لكم كتيبه. اذا كان نزلت الفيديو هذايا، في الوصف الفوق باش نخلي call to action، وفي ال bio نتاع اي compte عندي باش تلقى ديما فما call to action. هذاك علاش يا جماعه، à partir من اليوم حافظوا على ثلاث بلايص نتاع call to action، نضمن لكم باش تزيدوا اكثر مبيعات واكثر متابعين. وكان تحب اكثر محتوى مجاني في ال marketing digital، تنجم تتبعنا على les réseaux sociaux نتاعنا، علوان l'expert tunisien، على فيسبوك، انستغرام، يوتيوب.